Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent la petite vidéo هذه اليوم الصباح. جيت ندير حبابنا la vidéo هذه اليوم الصباح نهضروا على un sujet très important suite aux manifestations تاع الحد هذوما قدام البرلمان par rapport لقانون المحروقات. Les abonnés على بالهم في la chaîne هذه باللي j'ai parlé على قانون المحروقات il y a une dizaine de jours déjà. On va dire un petit peu, j'étais parmi les précurseurs la vidéo هذيك s'intitule la loi des hydrocarbures ou la catastrophe de la loi des hydrocarbures. Je vous invite à la revoir. C'est intéressant dans le sens où تعطي quelques notes ou quelques points très importants من القانون هذا. نسيو ما نطولوش عليكم بزاف. دونك نعاود نوليو على لو سوجي هذا. نعاود نولي معكم على لو سوجي هذا. كاين بزاف ناس كي درت لا فيديو هذيك يا اون ديزان دو جور قبل با مال دو بيرسون سور يوتيوب ولا ميم قبل ما هضروا عليها بعض المصادر الصحافه واشياء من هذا القبيل. قلت لكم كارثه، هذا كارثه دون لو سونس وين كيما يقول لكم يربط يفا اتاشي le sort يعني المصير تاع اجيال واجيال قادمه، c'est-à-dire sur 30 ans. On parle de 3 générations futures. يربطوا c'est-à-dire on va traîner un boulet كيما نقولوا. On aura les mains liées والاجيال القادمه auront les mains liées. Nous n'aurons pas la main à 100% في قانون المحروقات. C'est-à-dire واش ندار الخدمه اللي ندار تاع تأميم تاع لا ناسيوناليزاسيون دي هيدروكاربور اللي ندارت في السبعينات راحت هباء. ودوتون بلوس كو لو بير سي كو الحكومه هذه اللي صدرت هذا القانون هو قانون مروسيكلي على كل حال. قانون مروسيكلي بوتفليقه وما قدرش يجوز القانون هذايا كما يقول لكم ميم بوتفليقه اون بيرسون n'a pas pu passer هاد لا لوا هادي. وعلاه لا با بو لا باسي باسكو يعني كيما يقول لكم او بو دو دوزيام موندا كي فات الدوزيام موندا ديجا اللعب بدا يخشان. كاين كيما يقول لكم واحد شغل الى اون نون اكسبتاسيون دو لوبينيون بوبليك. ديجا تروزيام موندا قال لك نزيد نجوزوا هاد قانون المحروقات. كانت البلاد ان تي بو ابيزي، ستادير الناس كانت تسمع الجرائد يهضروا، كانوا بعض المصادر يهضروا، خاف. هذه النقطه الاولى. ودو دو لي هيدروكاربور كانوا لاحقين واحد لو بري تالمون او كو قال لك سي با لو مومون. لي ريفونو ايتي اسي امبورطون، قال لك سي با المومون يعني نجوزوا هذا القانون. مي هذا سي ان فيو قانون، هذا قانون عنده كيما يقول لكم بالك يلي دات دو 2005 ابوبري، تعدل في 2013 فيت في كلكو كلوز وعاودوا يحسيو يجوزوه اون فورس. هذا القانون هذا تاع لونسيان بي دي جي دو سوناتراك، تاع لونسيان بي دي جي دو سوناتراك هو اللي كيما يقول لكم هو اللي كتب هاد لا لوا هادي. و لو بير افيك ان كابيني امريكان، c'est-à-dire 2 كابيني امريكان سبيسياليزي، c'est-à-dire امريكان يدرسوا المصالح الجزائريه ويقول لك هذه مليحه لكم ولا ماشي مليحه لكم، c'est-à-dire من لحيتو بخرلو. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل. كاين كيما يقول لكم مشكل واحد اخر. هاد لي زيكسبير قال لك il a été étudié ou traité ou préparé par des experts algériens. واعطونا اسماواتهم، حببنا عطونا اسماواتهم هاد لي زيكسبير هادوما. الوغ كو نعطي لكم امثله، نعطي لكم غير امثله برك. قلت لكم حكيت لكم يا لونتون على ان اكسبير الجيريان في الدومين هذا، ساكن في سويسرا بالضبط. قلت لكم الانسان هذايا il a participé au sauvetage de BP après l'explosion تاع la plateforme في الجولف du Mexique. دونك هو عطى دي غارونتي وحلول افيك دي لوجيسيال وصوالح من القبيل. عندنا ان اكسبير الجيريان il exerce في لا نورفيج، معروف في الجيولوجيا والامباكت sur l'environnement et tout. عندنا c'est-à-dire الناس ils sont extrêmement forts في التكنيك، الحمد لله ils exercent à l'étranger. وعندنا جزائريين معروفين بالنيغوسياسيون والكونسلتينغ وكما يقول لكم يكونيس لا لوا دو مارشي على الانترناسيونال والبيع تاع المواد الخام في المزاد العالمي.
ما كاش لي تليفون لهم ولا عيط لهم. ستادير لي زيكسبير غير خرطي على بالنا بلي هذا القانون داروا ولد قدور مع دو كابيني امريكان. داكوغ ومن بعد سيغمون قصروا عليه لي شيف دو ديبارتمون ويعني كيما يقول لكم والمسؤولين تاع التسويق في سوناتراك قراو هكذا قال لك وي سي بون سا تيان لا روت، نبعتوه للغوفرنمون يصادق عليه ومن بعد الغوفرنمون يعطيه لا بي ان البارلمون يفوتي ونطبقوا. Parce que la conjoncture, elle est difficile. C'est vrai que la conjoncture au niveau pétrolier ou là au niveau gazier, elle est صعيبة بالبزاف. قلت لكم لا جيوبوليتيك مونديال حتبدل من 2020 وطلع. اما حنا بانوا دي نوفوز اكتور في المارشي وتولي اون كونكورونس رود وصوالح من هذا القبيل. سي فري كو سي اكستريمون ديفيسيل. العوام اللي جايين فوان ديفيسيل. كي نقول ديفيسيل ما يفهموهاش الناس باللي المحروقات الجزائريه ما تجيش تتباع ولا نو. C'est-à-dire فيها des contraintes techniques ou des contraintes financières à la vente à l'international. D'accord خاوتنا. Donc دقوا معايا مليح. كاين ناس سبوني كي درت لا فيديو هذه 10 jours. Il y a une dizaine de jours si ce n'est plus. قالوا لي راك تزيد في الفتنه وراك تهضر على المحروقات وراك تطرش وما عندكش حلول حبابنا هاد الحلول هادو ما يجوش من انسان كيما انا كيما يقول لكم راني تقني. تهضروا معايا تكنيك تهضروا معايا تكنيك ولا تبوزيو لي دي كيسيون تكنيك سيتادير كيفاش نفهمكم يعني لي كونترانت او نيفو تكنو او نيفو تكنولوجيك واش نقدروا نديروا ولا بعض المسائل التقنيه محضه نقدر ريبوندي لخاوتنا. هادشي تاع لا نيغوسياسيون دي كونترا سي با اون كيسيون دو كومبيتونس سيتادير سي اون كيسيون دو سبيسياليتي. كاين اختصاصيين خدمتهم ils tracent les grandes lignes en fonction de la visibilité sur du court terme, moyen terme, long terme. كاين اختصاصيين الخدمه تاعهم التريدينغ، الخدمه تاعهم البيع، الخدمه تاعهم يجيبوا كما يقول لكم يعمروا القرع او نيفو مارشي انترناسيونال. لي بيرسبكتيف يشوفوا لا جيوبوليتيك واش راح يصرى بروشينمون. مثلا تركيا راهي بدات تنقب على الغاز والبترول و ابارتيغ 2023 لي زاكور تاع الرجل العجوز تاع لي زاكور دو كيما يقول لكم du vieil homme اللي اندارت مع اوروبا suite à la chute de l'Empire ottoman. Donc Turquie à partir de 2023 تولي un acteur في الغاز والبترول. Donc هذه ça va nous faire une concurrence supplémentaire في الباسان ميديتيرانيان. على بالكم راهم الصهاينه بمساعده قطريه اماراتيه راهم ينقبوا بداو يبيعوا. دوك عندهم ان بروجي دو بايب. المهم سي ايفيكتيفمون كاين اون كونترانت راهي جايه سور دو كور تيرم راهي جايه ça risque de nous faire une concurrence quasiment déloyale. لازم نوجدوا روحنا. هذه النقطه رانا بصح باش دومونديو لي انا شخصيا نعطي لكم كاع الحلول ونديسيدي اونيلاتيرالمون هذا البوند نخليوه هذا البوند نحيوه ماشي خدمتي انا خاطيني. انا وليت خالت مول الباج كما كنا نحكيو بكري. داكوغ ميم اذا انت تو سول دون طون كوان تو سبيسياليزي في الدومين وعندك دو نيفو ما تقدرش. هذه سي دي ديسيزيون كوليجيال ياخذوهم اختصاصيين في كل المجالات. سيتادير سبيسياليزي في لونفيرونمون، ناس سبيسياليزي في لا جيولوجي، في الترونسبور pétrolier, l'exploitation, la vente, des banquiers, c'est-à-dire يدخل فيها كما يقول لكم هاد باش دير قانون من هذا النوع هذا اللي ديسيدي مصير امه سور 30 ans لازم اختصاصيين. واحد نعطي لكم الرقم بالك واحد 50 ولا 100 واحد داكوغ ils se penchent sur la question. C'est-à-dire ليل نهار يشوفوا les leviers juridiques, les leviers géopolitiques, يخدموا مع الدبلوماسيه عند nos clients pour les rassurer. المهم فيها يعني une palette de choses à faire qui est énorme, qui n'est pas de mon ressort, loin de là. راني بعيد على هذا الشيء هذايا. مي ولكن شخصيا عطيت بعض الاقتراحات قلت لكم لا كونسوماسيون في سيغتان فيديو اللي جازوا في وين نهضر على سوناتراك والمحروقات في الجزائر. قلت لكم لا كونسوماسيون لوكال يعني dans 10 ans 20 ans va augmenter significativement. C'est-à-dire نولوا بالك نكونسوميو واحد 60 ولا 70% تاع الغاز تاعنا والبترول تاعنا اون لوكال. C'est-à-dire العجز للتصدير راح يزيد. néanmoins on peut toujours fournir طاليان واسبانيا. هاد لي دو كليون هادوما معاهم دي بايب يعني ليكسبلوطاسيون تاعهم va durer encore 20 ans 30 ans. هذا ماشي مشكل.
مي ولكن لا كونسوماسيون لوكال راح تزيد. حكيت لكم واحد لا فيديو على مثلا، نعطيكم امثله يعني سي دي بروبوزيسيون على بالي باللي ما يفون با لي بروندر اون كونت، بصح يعني سي دي بروبوزيسيون هادي ا ديباتر اونتر نو ديجا. بالك بوركوا با اون دي بارتي تسمعهم ولا اون بيرسون qui peut prendre des décisions ou participer à des décisions تسمعهم. المشكل par exemple le projet تاع ديزرتك. projet تاع ديزرتك واش قلت لحبابنا؟ قلت لكم il était en cours واحد الوقت بداو المفاهمات مع ألمانيا pour fournir une partie de l'Union européenne en électricité. هذا في projet ديزرتك. على بالكم باللي كيما يقولوا l'Allemagne elle a proposé, elle a fait une proposition. هذيك la proposition باش نقول لكم c'est le monde des bisounours وحاله وحنا رابحين 100%. بالك non, c'est fort possible, fallait peaufiner. بصح l'Allemagne elle a proposé son apport technologique ou un gros apport financier parce que l'Allemagne حبست les centrales nucléaires تاعها, les centrales à charbon حبسوا كيما يقول لكم مازالها ليكسبلوت لو شاربون بصح عندها اتيرم لازم لها تحبس لي سونترال ا شاربون. لا في بروبوزيسيون الجزائر قالت لها يعني نديرو اون سونترال كومون دو كيما يقول لكم اون سونترال الكتريك avec un rendement très puissant ou avec des canaux en dessous de la mer tu me fournis en électricité via سويسرا ولا طاليان ولا ما نش عارف. الجيري اكسبتات بصح المهم كي المانيا جات بلي كونديسيون تاعها سيتي افيكتيفمون كانت الحاله صعيبه. وعلاه انا جو دي وعلاه بويسك نوتر كونسوماسيون راهي تزيد. داكور لي فويي الجيريان سون كونيكتي ا 75% بالغاز، الغاز دو فيل. حنا الغاز دو فيل تاعنا نكونسوميوه. لا برودكسيون الكتريك تاعنا جايزه ورايحه ولي برودويت ا بارتير دو غاز دو فيل باش نقصوا وهذاك الغاز اون لو بيرمي ديتر اكسبورتي. ولا ما نعاودوش نشوفوا هذا لو بروجي ديزرتك مع المانيا. قال اون دي كونديسيون بويسك حنا رانا مزيرين ولا الحاله شويه كيما يقول لك اتيرم ما يستعجب. قال ارواحي تجيبي طون ابور تكنولوجيك اون تو دوموند كيلكو شوز برك. سادير بالك هذا ديزرتك لي بروميير فاز تاعو نو فون با نو رابورتي دو لارجون بصح قال تو نو راكورد اعطينا ما تعطيهمناش دراهم اعطيهم لنا انرجي. سادير tu mets les centrales hadouk très performantes en route ou tu connectes le réseau algérien. C'est-à-dire hadouk 26 ou 27 centrales تاعنا اللي يبداو من السود حتى للنور اللي يمشوا بالغاز معظمهم يمشوا بالغاز. نولوا ناكلوا الغاز تاعنا نكونسوميوه ما نقدروش نكسبورتيوه نحبسوا منهم النص والنص يولوا فورني باغ une partie du projet Desertec. C'est-à-dire même ما ندوش دراهم نديوها en nature. حنا الصحراء كاينه والسمش تاع ربي كاينه. C'est-à-dire سي ان بارامتر اللي ما كان حتى واحد لو ميتريز. هذه الحاجه تاع ربي هذه. السمش كاينه والصحراء كاينه والبلاصه كاينه. داكور pour à titre indicatif ما عنديش لي شيفر يعني de la puissance effective لازم نعاود نحوس. une zone urbaine كيما الجي ودواحيها bon c'est énorme بصح la région تاع الجي complète où les gars panneaux solaires à convergence يعني convergent la technologie ماشي les panneaux solaires directs des panneaux solaires convergents اللي alimentent هذوك les tours salines. داكو حبابنا باش الناس تفهم لو كان نكونساكر اون زون غير كيما الجي سونتر نقدروا نفورنيو نص لوروب. باش نعطي لكم تيتر انديكاتيف حنا الصحراء تاعنا باغ اكزومبل قلت لكم ولايه تمنراس كبيره على فرنسا ولايه تندوف قد فرنسا كومبلي. entre la lisière de la wilaya de Tindouf côté centre نديروا اون زون هادي نديروا اون زون فرانش نعاودوا نعيطوا لي زالمون نقصروا معاهم. قال حبابنا تجيبوا تكنولوجيتكم انتم تحطوا شويه دراهم حنا نحطوا شويه دراهم مي ا تيرم كي نو بيرمي هذوك 26 ولا 27 سنترال تاعنا هذيك لا كونسوماسيون د غاز تاعهم بور برودوير ليليكتريسيتي. قال انتوما ادوا تريسيتي نديروا معاهم ان كونطرا سور 30 ans ولا كان ميم 50 ans ميم 50 سنه نعطوا لهم صلاحيات ونعطوا لهم يعني ليكسبلوطاسيون سور 50 ans بصح ا كونديسيون. قال انتوما الغاز هذاك سور 50 ans بيعوه لوروب الله يسهل عليكم بصح فو نو فورنيسي اون الكتريسيتي اون لوكال. سادير نديرو ميتش نص
c'est-à-dire tous les كهرباء باطل تجينا à moindre rapport. هذه c'est à creuser, c'est une proposition à creuser. ما تكتبوليش les messages تقولوا لي c'est à creuser. هذا le projet Desertec à terme on est condamné à faire ce genre de choses. ما عندكش الخيار à terme. داكوغ حبابنا. كاين هذه النقطة تاع الصلاحيات ولي الجبائية اللي عطاوها les sociétés étrangères qui vont exploiter le pétrole, وعلاه ما نطبقوهاش exclusivement pour les champs à naître, c'est-à-dire les gisements اللي راح نديكوفريهم à partir de نديرو une date butoir هذه اولتها ونديروهم pour les bassins très prometteurs تاع الاوفشور باسكو حنا التكنولوجي اوفشور ما عندناش وعندنا les gisements à très grande profondeur. On ne maîtrise pas la technologie encore. On a des réserves à très grande profondeur, c'est-à-dire à 5000, 6000 mètres. Si ce n'est plus, des fois, tu as 10 000 mètres ou là, au-delà. Donc, à naître, c'est-à-dire, par contre, les gisements matures, ou les gisements connus qui sont exploités, non. À partir de, par exemple, 2021-2022, نعطوا لك واحد الصلاحيات نزيدوا نعاونوكم باش تجيو ندير لكم كيما يقول لكم نعطوا لكم des arguments solides qui incitent les sociétés étrangères à investir dans notre pays. في les gisements الصعاب نديروها pour les gisements الصعاب. مثلا هذه نقطة à creuser dans ce sens. وعلاه حبوا يعطوا لهم في قانون المحروقات هذو le généraliser sur tous les gisements. Non, ce n'est pas normal. عطيتكم une autre proposition, le gaz de schiste. قلت لكم كاين des zones في الجزائر ماشي في وسط الصحراء شويه الفوق où il n'y a pas spécialement de nappe phréatique utilisée par les habitants. هذه c'est une piste. هذاك الغاز de schiste كما يقول لكم c'est une soupape de sécurité, c'est-à-dire إذا تزاقات باسكو لازم الانسان دائما يقرا حذرو إذا تزاقات c'est-à-dire on fait les كما يقول لكم les ندرسوا مليح لي باسان تيست ونحققوا مليح على البوتنسيال. اذا سمنا فيها بوتنسيال تاع 60 70 سنه تاع ملايير الدولارات مدخول وعلاش لا دون سيغتان زون. نعطيكم لا زون باغ اكزومبل تاع تحت بشار وتندوف وين دارت فرنسا لي زيسي نوكليير تاعها سي دي زون انابيتي كاين غير العقارب والحنوشه وكاين دو غاز دو شيست لتحت ما كاش سكان. كاين دي زوندغوا في الصحراء تاعنا كيما يقول لكم لو بروميير فيلاج اللي تتلاقى به ولا لا بروميير فيل الي ا 500 600 كيلومتر ما كان لا شجره لا حجره. وعلاه بوركوا با اون كونسيرتاسيون مع لي جيون مونديو قال نعطوا لكم اون زون بيان ديفيني اللي فيها دراهم وفيها منتوج تاع غاز صخري. On voit avec eux la possibilité de ramener la technologie la plus propre possible parce que t'existait, des Norvégiens ou des Allemands maintenant développent ou des brevets effectivement qui sont très coûteux, c'est-à-dire vont coûter beaucoup d'argent la société exploitante, mais ils évitent quasiment à 85% de toucher la nappe phréatique. Qu'il y a des technologies ou des techniques le gaz de schiste qui sont plus coûteux, un petit peu plus coûteux que la fracturation hydraulique classique. Ou mettre forcément des solvants. Donc ça existe, mais ça coûte extrêmement cher. Donc la multinationale, oui, tu m'exiges d'exploiter ces technologies. Ça va me coûter 2 fois ou 3 fois un puits d'exploitation de gaz de schiste classique. تقول له داكور تقول له التم في هذه النقطه هذه نعطيك صلاحيات جبائيه c'est-à-dire نهبط نحي لك التيفي نحي لك لي شارج نحي لك منا à condition d'embauche ou à condition d'exploitation propre ou là pratiquement propre parce qu'il n'y a pas de propre في le pétrole en général que ça soit le schisteux ou le pétrole conventionnel, mais à 100%, c'est pas possible. Je vous invite à voir des vues aériennes à la Hassim Saoud ou la Hassim Berken ou là où tu vois les bassins de rétention, tu vois les traces d'hydrocarbures à même le sol. Donc, il y a des choses نقدروا نديروهم ou les multinationales on peut leur exiger l'installation d'une centrale, une très grosse centrale de dessalement d'eau de mer gigantesque
بالبايب تلحق الماء حتى لهاد لي زون، ستادير ما يضربوش في لا ناب فرياتيك. قال لحق الماء تو ديسال، لحق الماء تو لوتيليز، وهذاك الماء اوليو ترميه في دي باسان دو ريتونسيون تعاود تطبعو بالبايب للنور dans une station des stations d'épuration ou des stations de traitement gigantesques. نقدروا كاين اليات بويسك عندنا لي تروازيام بلو غون جيزمون في الموند تاع غاز دو شيست بروفي. Ça veut dire خاوتي وشنو؟ سادير قصره، هذه قصره، مانيش ما تسبونيش انا ولا يعني كما يقول لكم الانسان كي توجعوا تشوكه هكذا يولي شوكه هكذا يولي يحوس على لي ميور كومبرومي باش ينحيها سون سيني. داكور كي تكون الانسان لا بليسيور اي بروفوند ici il essaie de sauver les meubles. نعطوا لكم parce qu'une centrale dessalement gigantesque qui couvre les besoins d'un pétrolier coûte des milliards, sa station d'épuration ou de dessalement pour يعني dessaler l'eau de mer coûte des milliards. فيها واحد الآليات كاين des possibilités d'exploitation تاع هاد le gaz de schiste عقلانيا شويه عقلانيا à terme, c'est-à-dire je précise à terme. وكاين حاجه مهمه بزاف، هاد لوباسيتي هادي وهاد لو مونك دو كومونيكاسيون وهاد لا كومونيكاسيون دو ترافير لازم يبدلوها في سون ادراك، سادي لازم يفهموا الشعب. انا هاد النقطه اللي جو لو روبروش برينسيبالمون. قالوا لنا راح نبدلوا قانون المحروقات، قالوا لنا راح اون نا با لو شوا، قالوا لنا بلي دون 30 ans ما كاش غاز اكسبورتي، قالوا لنا بلي دون 10 ans ما كان حتى شركه حتجي تخدم في الجزائر في المحروقات. بصح اكسبليكونا بالارقام، فات دي زيميسيون جوزوهم الناس هادوما، ما تجوزليش انا اون فوتو تاع لا ريونيون هادي سون هكذا وريونا الحقائق، سيتادير ديروا ان موراتوار افيك دي جون دي لا سوسيتي سيفيل دي ريبريزونطون تاع الشعب سورتو في لي زون كونسيرني هادوما، فهموهم بلي ما عندناش الخيار، لو كان ما نديروش هكذا ما نلقاوش واش ناكلو. Où on est obligé de faire certaines choses. C'est-à-dire communiquer les tenants, les aboutissants, les bases ou les finalités. تاع هادشي، c'est-à-dire تجبد لي قانون انا وما على باليش. في البلدان المتقدمه يجبدوا قانون جديد اللي يلعب بمصير امه، il est soumis à discussion publique. ماشي لا بيانو فوتي. الناس تقصر عليه يفون دي ديبا تيليفيزي يحكيو ويجبدوا الارقام. قال لي يا شعب راك كونتر هاد قانون المحروقات، لو كان ما نطبقوش دون 4 5 ما نلقاوش واش ناكلو. دوك الشعب بالك يسخا بالك يفهم، بالك يقول لك ايفيكتيفمون اون نا با لو شوا. عطولو لا بروف، عطولو لا بروف للشعب بلي اون نا با لو شوا. داكور. وكاين النقطه الاخيره قبل ما نخليكم، هاد الحكومه تاع بدوي غير شرعيه، غير شرعيه. ستادير هاد قانون المحروقات، هاد قانون المحروقات وعلاش ما نستناوش ان شاء الله هاد الحاله تتكالما وتحبس ونديرو ان فوت بروبر، باسكو هاد الفوت تاع الدوز راني شاك فيه وما يصراش ا مون افي، ما يصراش يوغا با دو فوت لو 12 باسكو سي با بوسيبل. سورتو زاد هاد اون اديسيونو هاد المشكل تاع قانون المحروقات سا فا كومبليكي دو بلوز اون بلوس لي شوز، والناس اللي ما تخرجش غير يومين لي زيتوديون والجمعه، جاب لي ربي الناس راح تولي تخرج الديمونش وحب او ا تيرم يزيدو يخرجوا الميركودي، ستادير راح تتشربك دو بلوز اون بلوس. هاد الحكومه هادي ما عندهاش الشرعيه وما عندهاش الكفاءات باش نيغوسيه. لازم دي جون من تكنيك، كون جو دي تكنيك c'est-à-dire تكنيك فينانسيير و تكنيك تو كور c'est-à-dire ديكسبلوطاسيون. جزائريين، ما تجيبليش انا كابيني امريكان دو كابيني سبيسياليزي اللي يخدم بوغ اون باراليل عنده كيما ان كونفلي دانتيري بين انت الكليون تاعو لو دوموندور و وبلادو كي كونسيديري لو بروميير برودكتور مونديال، البروميير كونسوماتور. هاو كاين مشكل حبابنا، داكور، كاين مشكل. دونك هاد النقطة هادي تري امبورطونت. وكاين جوست ان ديرني بوان قبل ما نخليكم، من بعد نحولوا لا كروزي اون تاكس فلوتونت، سيتادير هاد لي تاكس سي فري كو لي كومباني بتروليير في بلادنا سون سور تاكسي، وعلاه ما نديروش دي تاكس فلوتونت بار ترونش. قال ترونش دو 50 à 60 دولار هاي الجيبايه، de 60 à 70 هاي الجيبايه، de 70 à 80 هاي الجيبايه. C'est-à-dire هاد la taxe elle évolue en fonction du prix du brut ou le prix du gaz, la tonne de gaz في المارشي. خاوتنا داكور. وعلاه داروا ان بري فيكس، c'est-à-dire demain يطلع البترول تولي كارثه يولي بالك 130 دولار لو باريل dans 2 ans 3 ans ولا c'est très probable، très très probable vu قلت لكم واش راح يصرى.
يعني à partir de 2020 c'est fort probable, c'est une probabilité. ومن بعد نقولوا واه نحينا لهم 70% من لي طاكس والبري راهو انورم، راهم يدوا في ارباح خياليه وحنا الغوتور ما كاش. دونك علاه ما نتودي واش هاد النقطه هادي، ستادير لو انستالي اون تاكس فلوتونت كون يعني لو بري اي با ولي مارجي نقصوا، قال روح حبيبنا انفيستي بصح غدوه يتدوبل البري تاع البترول تخلص بلوس. هذا ما كان يعني كاين اليات انا مانيش اختصاصي في هذه الاليات هادو سبيسيالمون، ماشي خدمتي، ماهيش خدمتي حبابنا. ما تكتبوليش لي ميساج وتسبوا بلادي 2020 وعلاك تدخل في روحك. انا قلت لكم تقني محض، تهضروا معايا تكنيك نعطي لكم اجوبه بصح. بيع وتهضروا معايا على ليشال مونديال، سيتادير كيما يقول لكم كاس كون بو فير بور سيغتان شوز vis-à-vis de nos clients ou des investisseurs à venir. كاين ناس اختصاصيين خدمتهم هذه خدمتو. داكو حبابنا. و surtout demandez le recours et l'aide des experts algériens à l'étranger. surtout انا نهار نشوف des experts algériens عيطوا واحد من النرويج، واحد من الاسترالي، واحد جابوه من لانجلتير، واحد منا يديروا لنا ان جروب دو تكنوقراط اكسبير ce type de contrat في لا نيغوس بتروليير والشي هذايا، ويقول لك رانا راح نعاودوا نكتبوه هذا قانون المحروقات ان شاء الله كي يكون عندنا بريزيدون فيتور، باسكو تو تار اون اورا ان بريزيدون وحكومه شرعيه، والناس هادو ما يجيبوا لي بروف دو كاس كي سون، يبروفيونا باللي عندهم كفاءات وعندهم دي كومبيتونس الانترناسيونال، يعاودوا يدرسوا هاد النقاط هادوما بوركوا با. بصح كيما راهي مديوره هكذا الوقت ديما تعاود قدو روسيكلي بحكومه بدوي حبابنا. لا حبابنا لا كاين مشكل. و جو فوز انفيت ا ريفونير لا فيديو اللي درتها من قبل تاع لا كاتاستروف دو لا نوفيل لوا دي هيدروكاربور، تعطي لكم بعض رؤوس اقلام دو سكي سو ترامبال، سيتادير سكيا ا لانتيريور دو سيت لوا هادي. راه فيها واحد 100 قانون، تطرقت انا واحد 4-5 برانسيبو. دونك جو فوز انفيت ا ريغاردي لا فيديو هادي سويت ا سيت فيديو وتفهموا بعض النقاط، تفهموا وين راه المشكل حبابنا بالضبط. جو فو دي تري بون جورني، والله يجيب الخير لبلادنا. والانسان يعني لازم يكون راسيونيل ولازم يشوف لا رياليتي اون فاس. و جيسبر لاميليوراسيون دو لا كومونيكاسيون، باسكو ما تجوزوناش القانون فوق راسنا. الشعب راهو خرج هذا الديمونش هذا بور كريي، قال لي يا قادم اون فو با هذا قانون المحروقات. كي تحب تجوز اون بيلول كبيره عباكم تشفاو حنا ان اونفون باش تعطي له الدواء مر ولا صامت تخلطه له بالماء ولا بالجو ولا سيتادير كومونيكي ايساي دوز اكسبليكي بوركوا فو فيت سا. بالك الشعب يفهمكم، بالك نتفاهموا نقولوا ايفيكتيفمون ما كاش. دونك سي اون في با سا دون 2 ans يحبس الخبز يحبس الزيت وبلادنا تولي في عجز، اون نا با الشوا. بصح كومونيكيو. جيسبر ان شاء الله لا كومونيكاسيون فا ايتر اميليوري في هذا كسوا هذه الحكومه تاع تصريف الاعمال ولا الحكومات الجايين ان شاء الله. والسلام عليكم.